مقتدى. الموصل الطمها ونجي دار البتول. خلي الصوت لا مقتدى. اخوان زينب بالحرب تنطي جفوف، كلها فدوة تروح لاجل علي. الله فينا الخاطر شعدل يقوم، كلها تموتك وانت عمر تدللي. اسلام عندنا بصفها تابوت وتفوت، حيل راحهم يا قيس الخزعلي. رجال عندنا بصفها تابوت وتفوت، حيل راحهم يا قيس الخزعلي. العفو خلصت داعش يلفونا وين؟ عنا جثتين تبقى ساترين. اليوم دار سبايكر عباس جاب بسيف ابوه اليوم يشمل خاطري. اليوم انا اسعد بيوتكم جدكم قديم، الوين صب الوين هذا العامري. شنو بيت سبايكر يم القصور؟ اسحاق لو تفيد لو صفحة بلد الدنيا يضبطها الحشد لما يدور. وزينب وانطول زينب وعد الموصل انطبها وانطب حتى الرياضة. الكعبة مالتنا الدليل وبالسند شنو ام سعود ولدت بالضريحة. شنو بيت سبايكر يم القصور؟ بدون قلبك اسحاق لو تكريت لو صفحة بلد الدنيا يقومها الحشد لما يدور. وزينب والطول زينب وعد الموصل انطبها ونطب حتى الرياض. الكعبة مالتنا الدليل وبالسند شنو ام سعود ولدت بالضريح. الشقة كل من طلع ذاك الاسد لا سيف الا بس عن الشقة التحيل. بامر الله انولد بالكعبة الصمد. ومضي للحوض تتنفس دخان. الشهق رية مقاتل بالتفل يبرد. يا ابن المدينة استعرض العباس يستعرض إذا ابن المدينة انهد. لواء الكتب زينب بالقرب ما طاح وصل لا يتشرب اللواء الرد. وختاما أنا ابن الموصل الأنبار ابن تكريت، أنا ابن العمارة البصرة بن بغداد، أنا ابن الفرش في عش الطير مش ابن الفرش في عقاله يا ممزاد. أنا مضحي الزلم للهيبة مخلوقين تحكي جفوفهم من يمر دار زاد. اكتبوا التاريخ ويقرا يمثل بيه. انت شو حكايته بهالوطن صار مات ليش يموت؟ يا ريت ما اختلفنا نعيش تجينا الطائفية والإعمار هذا. قلت له بسرعة هذا الشفة طالع باب، وقلت له بسرعة هذا الشفة دافع باب غلطوا والذنب تاريخ جاب تاريخ من جلاد من صفق الجلاد. عراقاني لكن خاصتي قبل يضيع اخوي وجرحني فوق.